السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقهوا قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أسعد الله مساءكم وطاب الله وقتكم بكل خير إن شاء الله. كما وعدناكم هنتكلموا النهارده ان شاء الله عن سدد في الجيوب الانفيه، وايه السبب اللي بيخلي الانسان يشخر وهو نايم، وهنتكلموا على كذا طريقه ان انت لو عملتها باذن الله ما تشخرش، وفي نفس الوقت علاجها بالاعشاب. وان شاء الله قبل ما نبدا موضوعنا النهارده عاوزين نصلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اسباب الشخير. اسباب الشخير لما يكون واحد مثلا او واحده طول النهار او طول اليوم بتاعه يبقى تعبان ومرهق طول اليوم، ويروح ينام اخر اليوم التعب بتاعه بيؤدي الى شخير طبعا وهو نايم بالليل. السبب الثاني طبعا السمنه. لو انسان تخينه او واحده تخينه ممكن بيبقى اخر اليوم وهي نايمه او هو نايم برضو بيشخر بالليل. الحاجه الثالثه بيبقى ممكن انسان يحط مخده او مخدتين عاليين تحت دماغه وهو نايم، ما بينامش غير كده، يقول لك ما اعرفش انام غير كده، او مخدتين عاليين تحت دماغي. طبعا المخدتين عاليين تحت دماغه بتخلي برضك بتقفل عنده الجيوب الانفيه، بتخليه يشخر غصب عنه. وفي نفس الوقت اصلا الموضوع ده غلط، عشان خاطر يجي ممكن يصحى يتألم من ظهره ومن رقبته من ورا وكده بسبب النوم على الغلط، لان دي سبب من الاسباب اللي بيخلي الواحد برضك يشخر، وفي نفس الوقت بيبقى قايم مهدود حيله، يعني مهدود حيله طول النهار ومهدود حيله وهو نايم. طبعا الايام اللي احنا فيها دي بنسمع عن طلاق بسبب الشخير. بتلاقي الست يا عيني مش مستحمله جوزها لما تكون يا عيني شقيان وتعبانه عشانها طول النهار، ويجي اخر اليوم طبعا بيبقى نايم ويشخر بالليل، مش مستحمله تشخيره، وهي يعني ما بتطلعش صوت، ملاك نايمه جنبه. خلينا ساكتين، ما علينا، خلينا في موضوعنا. احنا اتكلمنا عن اسباب الشخير، دلوقتي عاوزين نعرفوا الشخير ده بيجي منين. بيبقى مسار الهواء في انف الانسان مبقاش طبيعي، وبيتنفس عن طريق الفم، سقف الحلق، الرخو وفي الرهاء. الاتنين دول بيتحركوا عن طريق الهواء، بيؤدوا الى صوت الشخير. وبتسمعوا الصوت اللي حضراتكم بتسمعوه بالليل دي حسب حنجرة الانسان. في انسان تلاقيه بسم الله ما شاء الله تلاقيه بيلحن وهو نايم، وفي واحد تاني تلاقيه بيطلع الشخير بتقطع كده. وفي ناس ما عندهاش سبب للشخير وبتشخر بسبب ان بيبقى عندها الانف، او بيبقى في حاجز داخل الانف، او اعوجاج داخل الانف، او زوائد انفيه موجوده في الانف بتبقى متضخمه وزياده على اللي في الانف. وطبعا زي ما حضراتكم عارفين في بعض الناس بتعمل عمليه اللحميه وبترجع لها تاني. طبعا دلوقتي هنبتدي نقول ان شاء الله العلاج بالطب النبوي او الطب البديل اللي هو الاعشاب. اولا نجيب حله صغيره ونملى نصها ميه ونحط فيها ورق الرورو. بعد ما نحط فيها ورق الرورو ويغلي بتاع معدل 10 دقايق، بعد كده يهدى شويه، وبعد كده نستنشق البخار بتاع ورق الرورو. ناخد شهيق وزفير، شهيق وزفير لحد ما نبدا نحس ان مناخيرنا اتسلكت. والطريقه الثانيه معانا هو ورق البرتقوش، ده برضك نحطه في حله نصها ميه ونخليه يغلي، ولما يهدى خالص بعد 10 دقايق من غليانه نبدا برضك نستنشق ونطلع هواء، نسحب ونطلع نسحب ونطلع، برضك يحسس معانا ب برضك ما هينزل معانا كل ما في الانف من وساخه ويطهر انفنا. دي حاجه التانيه. بالنسبه للحاجه التالته بقى حاجه مختلفه خالص، هي هنجيبه 4 زيوت. زيت اسمه زيت حبة البركة مع زيت السمسم مع زيت الحبشي. نحطوا التلاتة دول في مقدار كده برضو قطرة صغيرة، نحطه تلت وتلت وتلت ونجوم جامد، ونبدأ نزقط هنا 5 مرات وهنا 5 مرات لحد ما احس ان الزيت دخل جوه انفي.
وابدا على يميني شويه وعلى شمالي شويه ورافع دماغي لورا عشان الزيت ينضف برضك مكان اي حاجه او من جوه الانف. بالنسبه برضك للزيت الرابع اللي هو زيت النعناع. زيت النعناع ده هيدهن بس من بره، ندهنوه من بره هنا حوالين الانف، ونقعد ندلك كده حوالي بتاع 3 دقايق او دقيقتين، نقعد ندلك كده ندلك كده ندلك كده لحد برضك ما يطهر انفنا، وبرضك نقطعه كام نقطه من جوه عشان يسلك معانا الانف. كده يبقى وصلنا لاخر حلقتنا، وان شاء الله باذن الله لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعمونا وتعملوا لنا علامه لايك وشير وتتابعونا عشان خاطر احنا محتاجين دعمكم. وان شاء الله انتظروا مني كل جديد، وكل عام وحضراتكم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.